بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. ربنا
عنا واغفر لنا وارحمنا ربنا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح فسبح بحمد ربك فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. ما شاء الله. هذه التلاوة خاشعة، فجزاك الله الشيخ بتلاوتك العطرة الممتعة. بارك الله فيك.